أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها مثلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يكشم في محمد صلى الله عليه وسلم على الذين المنبرة يوفق إمزداغيسة خذ من تمغرة خذ من الحفلة زهان ألا تغنين فرحا شهرا يسقسات المشبه النبي صلى الله عليه وسلم هذا شو المناسبة عليه يفيد خدم ما نشتغل إن ناس نقول يا رسول الله نسعى سين وسان دوك شكواس نخدميت عند العين ذات أكاد نخدم كيف فرح ديك سن بشو سيدنا صلى الله عليه وسلم إني استوراني إفديا ونضرب بيومين خير قومين نجين يتسامك يوم تجار جاهلية الناس العيد الفطر وعيد الأضحى الناس يجوا يفدرون سيد ربي شين والسنة يفرنوا السنة يتسامكنا السنة يوم الفطر أو يوم الأضحى العيد تمزيات أو العيد القرآن ما قلت كان يعني مثلا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أين دينا إذا أسمه أزل دائما أسمك شمع بخي أمسلايس أدلكس دلكونوز أدلكس ذين إلى الدروس بالعبر ودي قرار كان كما مسلاي ولكن أخطأ ماشي نسيس إثي دينا دينا عمليس ولكن نسيد ربي يستي دينا نسيد دينا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى إذا ماشي صور سيدي دينا وإن ديقا ولكن ذين ديوسان دين وحي ذين دينا سيد ربي يسدينا سيد ربي إن في ديقا كدينا أفدري جدا سيد ربي مسلة العيوذات دروسي كان قاعدات في اللنا ان شاء الله في ديال سيدي ربي سبحانه وتعالى هو ديال الخير وعلى خير ديال الصحه هذه العافيه سنه العيوذات يدي شرع الاسلام يا ريت اختي يقول فيك كذا خدمه ديال الجاهليه ساعات تزين قرحان انسيد شنو المقصد خدمه العيوذات ديال الجاهليه انا في حاشا اين الى التبذير دوين الى دي خساره دوين الى الفساد كان يكتي أكا يغنى يتبع الخمار ويخمر يتبع مازال يترسل الله يضر ويلينا ولا شتا بغريب يقول ونشتا من بعد الخمار داش اللي يساوي الفساد الخمر أم الخبائث اللي قال صلى الله عليه وسلم من كل الفساد كامل ضاف ديك مغربين يقدروا ديال العصريه ولكن في مغربين غادي جا الاسلام يفكي اختي تسعه المقصد ذا شو المقصد اما الساعه اما العيد الفطر اما العيد الاضحى نكلم درسنا بفضل الله وبرحمته المقصد داكي من اكس على زي اخطر المقصد داكي ذا شو مكارم الاخلاق يفكي يهضر بالعيد مزيان باش هذا غير ربي يفكي يهضر بالعيد تمقرا باش هذا غير ربي ذو الفرح اسناف ذو الفرح انا الفرح ابدا العيد مزيان ابدا العيد تمقرا ولكن انا نفرح شو نفرح الشيء يوم راه كذا شوف الامور نفرح مكارم الاخلاق الوثيد اذا ما العيد مزيان ابدا العيد تمقرا والمكارم الاخلاق راه ودا تسوي غير الجنه غير الجنه غتسوي المكارم الاخلاق الانسان يسعى مكارم الاخلاق التقوى المعنى مثلا التقي الله والعبد من التقي الله دجو سيدي ربي سيدي ربي الهدي يسدي جنة يقد وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين وذي بلاد المتقين اجعل ربي من المتقين اذا المكارم الاخلاق تصرف جميع يقول لنا مره او كريم اذا الفرائض مره تصرف التقوى يقول الزكاه التقوى من الحج رمضان التقوى من الحج التقوى يقول مره تصرف جميع هذا نصور به ودنيين عن الحج عن السحوذ سواء انظر في محمد صلى الله عليه وسلم العله الوحيده ما في يقول السبب الريزون اونيك يفاتي يشجع سيدي ربي سبحانه وتعالى يشجع في الضر يشجع في البشر غير ربي انما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق زعما كان يتمثل انسان انما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق الى دوسر بشر كل ربي سيدي ربي يفيد يشجع الذي قال وما ارسلناك الا رحمه للعالمين ان تفكك الرحمه للعالمين ذا شو غادي نديدو ذاكيو غادي نديدو بالله الرحمه الا يفيد يشجع سيدي ربي مكارم الاخلاق تصرف كاع لعب بيسعى على مكارم الاخلاق ولي تيكرر النبي صلى الله عليه وسلم تيكرر باش يسعى على عبد الصور بالا كاينه خزر كان سبحان الله تكينه اللب من الانسان شو مثال يلعب الانسان هذه يلعب الصرف كاع مكارم الاخلاق اش خلص يلعب ونصور بالا يند الفضيل بن عياض رضي الله عنه يند هذا الحوض الفاجر الفاسق يتصربان يند الحوض وين يتبان يعبد اخلاق يند يتصربان كاينه يقرض الرسول صلى الله عليه وسلم ان احبكم الي واقربكم مني مجلس يوم القيامه احاسنكم خلقا يند وينك نحمي غير يقرب رزق يوم القيامه يند وين يسعى للاخلاق إن الرجل لا يبلغ بحسن خلقه درجة الصائم القائم يند العبد أثير في سيدي ربنا الدرجة وين يتصل من عام 12 يتظل عام 12 سوى ذا شاب يسير واش تجيب تصرف كان يسيك ساعتنا المكارم الأخلاق يقرب أكثر ما يدخل الناس
الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. أكثر وين يستشعر الجنة مرة يخوف ربي أكثر مكارم الأخلاق ما نقدر يساعد. ما أدري إن مكارم الأخلاق ذا شو باش يعني هذا نفصل شوية هكا هذا المعنيش مكارم الأخلاق مالي نلعب بشي ديفا مالي نقول خدارة مالي نتسكر أنا مالي ويتخلى لنا مالي يستقنع شوية يحل ستيفينس مالي يرفض الولد ينس يسعى العلاقة العائلية يخدم الخير الجيران ينس مالي ذباب الأمانة ذباب الخير مو يخدم على الخير ولا يخدم على الشر ولا يتخلى على الوعد ولا يتخلى جميع الضيوف الديني مرة يخضط مرة أقوى تيكسع مكارم الأخلاق يعني ذا متعب وضرادس كاين يحمي تربية يحمي النبي صلى الله عليه وسلم يحمي المؤمنين هكا تيجي مكارم الأخلاق يغدي في كاسي ربي سبحانه وتعالى إلى وين تيكي غير فيهم يتيكي غير الإسلام يتيكي غير النبي صلى الله عليه وسلم إلى دوين كل ساعة مكارم الأخلاق باش تنسل ديك الساعة يعرضي هكا مثلا سيدي ربنا الخالق سبحانه وتعالى في مكارم الأخلاق باش أدين الصلاح لقاء أدين هنا غير مدن وأدين الفساد ويتشيل على الفساد كنقول مسألة مكارم الأخلاق ويسعى للأخلاق ويتصور بها نسفس ديك الفساد نسعى الشهادات ديال الجامعة مرة نغرد مرة ولكن مكارم الأخلاق نسعى الأخلاق ونسعى وكزمان ديالي نسعى مرة مكارم الأخلاق كنقول كيستفسد لك مرة بسعى ديال الجامعة تفوت إلا ما رحم الله حاشي قادر يرحم سيدي ربي يموني دائما لله اللي قد يتسوق هذا حرام الله اللي قد يتسوق هذا ربي الله اللي قد يتسعى السنة الجوع سمز ديك الشمال حرام الله ولكن كفى دالت فعلا الويكا سيدي ربي الذي قال وقليل من عباده الشكور يقال إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم الدروس يقرن بويجري كاين خدمني يوث دراسه مثلا ديال الولايات المتحده الامريكيه خدمه ديال لونيفرسيتي جورج واشنطن يتخدم من دين سيمن الدراسه كاين العوامه كاين تخدم فغانا الزرم تيثي موراك يكتب عن التعاليم الاسلام يكتب عن فريد النبي صلى الله عليه وسلم فاش هو يدفن وفان تشي مورا ولا تنسيمين يكتب عن التعاليم الاسلام ماشي تشي مورا كنسيمن تي مورا كنسيمن ديال المرتبه ديال الزفيره كيكتب عن مره الزفير مورا كيديروا لنا كنسيمن ثمور تنسيمت تتبع عند الدفير تمزوالوث تمور ماليزيا تيستيادو ديالي تبع التعليم الاسلام وثبت سبحان الله انساني لا ما اقتصاديا لا ما اجتماعيا لا ما ثقافيا تنسوق ثقيفه كتب ولا كيسي من مره كاينه في الباقي من المرات الدفير يتبع كامل ثمور ماذا يقول السعاده مكارم الاخلاق ولتي في عالم العلم نفس ثمور داش يدير في التيموره يدير في الاخلاق وين يسعى مكارم الاخلاق ولي تسخنها ودائما الصلاح اللي خدمين يقول عشي في الدنيا يقال احمد شوقي رحمه الله انما الامم والاخلاق ما بقيت فان هم ذهبت اخلاقهم ذهبوا ان الامم يرفدت الاخلاق يرفد ولكن ما ذكروش الاخلاق تروح تصور جالس ثمرت هذا شيء سقيم كاين انشتاقي ذي غير ديكون عيد الفطر ذي غير ديكون عيد الاضحى ذي غير الشوارع قاعد كان قاعد لك فلان دوك تاع ديش في العيوده لا تجرب ان شاء الله في بخير على خير ان شاء الله ما نخسر عيد الفطر ذا شو في درنو ذا شو طاعه بعد طاعه باش يعني درسنا ما قدرنا نهضروا مقصدين شي فدا يفهم الافراد هذا طاعه بعد طاعه ثم في شهر رمضان اللي دارنا من عيد تنصير ما ندري من شهر رمضان واش ياخذ في كربي يفكر باش نسعوا مكارم الاخلاق باش ننصروا يقال يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وكذا المقصد من الصيام لعلكم تتقون وما دين التقوى اتخذ الحجاب قال لك الغضب من سيدي ربي قال لك المخالفه من سيدي ربي اتخذ الحجاب قال لك دوينا بقى يصوت منهم كي دقيقه اتخذ الحجاب قال لك خزر كان هذه قال صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه في ان يضع طعامه وشرابه ما ديك لو يخدم على العبد القيد يسيس ما يحضر الغيبه ديما اللي يحضر في غلط فيه بدي تسوي النميمه هذه الكذب الشهاده الزور اللي من الحنف الى دوي كاع كان يقيم راسه يقيم فد ولكن لو يوزع ماله إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يسخر فإن شاتمه أحد أو قتله في حرمة النساء أنشتكي الشخصية في مرة مكان من الأخلاق يغدي وين رمضان إن دمدك لو خلينا القضية يمسك حسب الوزامر أسيق الوزامر إلى قد شوط ذلك ماذا غاش يقول لك يديون استغرب كيديون الحمر غا كاين وزامر لكن ماذا قلنا نتبع أبريد أين غدي بالشهر رمضان سيد ربنا هذا غياب إذا المقصد مزوالو يغدي وين شوف مكارم الأخلاق في السنة النظام ما قيل أشهد صلى الله عليه وسلم إذا من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ماذا قلنا نكون نسعى مكارم الأخلاق هذا غياب سيد ربي الذنوبنا
وما يستكشف أغار الرحمن أرسيك تبار بجميعا هكا كاين وما نخسر العيد القرآن شو يغض مكارم الأخلاق يغض التقوى أما كندي قرأ في رمضان لعلكم تتقون يغض العيد القرآن خاصة كان كندي قرأ سيدي ربي كويس فمن فرض فيه الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في العيد ويجي نتصرف يا مرة ويجي دايدي فغد كميل عبد كامل أين لند بلا كميل ودي تفغال وإلا قرأ هذا دي فوق دي الوقت للحجة دي خطر شي العيد القرآن أما كان العيد زيادة الرد في رمضان العيد القرآن كيف صار دي مناسك الحج يا سيدي طاعة بعد الطاعة ولكن المناسك الحج شو يغد وين تصرف وين يغد مكارم الأخلاق و10 أيام من مزورة ذو الحجة إن مالك لا يخلقوناش العمل يقحوا بسيدي ربنا من عمل إذا دخلنا 10 أيام ونشتكي دينا يقول تصرف تصرف مرة كجية مثلا يقرض فمن فرض فيه الحجة فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى يقول العيد تنصيات يخدمون العيد القرآن إذن باش هذا الصور به باش أدري كاسي ربي قال النقدمي من بوينة الخدم يقول صلى الله عليه وسلم أعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك أعبد سيدي ربنا ما كنت صويت ما تقول صويت أنا عقل تسمي صويتي دائما تعقب لهم كده سبحان الخالق الواحد الأحد والله لا إله إلا غيره الكيد يحسب فيه حاجة مثلا تاكل من ذلك الرؤوس أتصفر الدجال كي عقب دين تقول كان حسب كان تسمع قاي شوية كذا شيء يقول أنك كيديس حسب شوية لك ضروري يدك أتصور السيد ربي لا تأخذه سنة ولا نوم كأنه إذا تعرض السيد ربي دائما أماكن شوية كده ماذا قال شوية ضرر عقل تسي شوية كده خزر كانوا شبيح النبي صلى الله عليه وسلم ذي الحج ناس يحج دافري ذي يحج الرسول صلى الله عليه وسلم الحج سميتي يخطب الخطبة نينس الخطبة مشهورة العلماء أطاش اللي يشمل غير الإسلام يقضي اللي هو طولستوي الكوفة إلى شوف داروسي يغرب الخطبة كما دار الرسول صلى الله عليه وسلم يبدا في سيسي شهر لا إله إلا محمد رسول الله الناس يا ربي يحمدك الشكر ومتغرر بالسنن في محمد صلى الله عليه وسلم ويغرد القرار قاعد لك يمثل حوالي 1910 ويستحفظ الأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم ياخذ من الدراسة يستحفظ التلاميذ دي موسكو كاين الخطبة كاين الناس صلى الله عليه وسلم يخطب الدين سيمن الناس العين سيمن ذا شو توسع ننسى رسول الله يوم النحر ذش وسع 10 ذش يدان المناسك للحج مرة ديك سيارة السطية قروي ديك سيارة رجم الجمرات ديك سيارة الحرب ديك سيارة الزيوت الحرب ديك سيارة الطوفان ديك سيارة السعي بين الصفا والمروة المناسك بس نقول قاعد تخمر الناس إذا ما قلت ذا سيف والسلس بس مرة الناس تشوف الشهر ننسى رسول الله الشهر الحرام الشهر ذو الحجة الناس ذا شو إثمورتاقي ذا شو إثمورتاقي الناس البلد الحرام مكة المكرمة باش المقصد الاسئله هي غادي يكون واش كاين النبي صلى الله عليه وسلم استقسام الدكايه الصحابه الكرام باش يعني من بعد يفهم هذه الخطر ان دماءكم واموالكم واعراضكم عليكم حرام كحرمه يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا اذا من نوال الاموال نوال الاعراض نوال ذي حرام الجوجل ولا تستعدي يوم الغفير اما كان يسعى الحرمه والسام يسعى الحرمه الشهر يسعى الحرمه ثبوتها اي مثل لو كان الخزر قد يهدر يعني من حقوق الانسان ديال العصر قال لك يا عمدي ثوره الغرب ولا ثوره الدغونيين الذيوب اللي انا ولاش ودي يقول حقوق الاسلام حقوق الانسان ام الاسلام هو كان يقول ماشي كان حقوق العبد ولكن يقول دول حقوق الحيوان فما في تمشيش تحبسيش داخل تخانت الارمي تموت جهنم غير يزدبوها ولس كيما كيما ولس الجنة تشد وليد شبيحنا النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك إن ولس كيما كيما ولس الجنة تشد هذا يتسينا يتصبر في تكشف جهنم يقرض الرسول صلى الله عليه وسلم إن يالكاز من بني إسرائيل إن عدد الجبريك وصغار الحر إن يفاد أقجون إن يلغى عطش في بال والفير يقرب إذا دي شوب غرورس يشرب الحالة إلى غرورس يفكيش دي شو غير ميرو شرايخ بالمرة أو يمحيس سيد ربي يعفيس مرة ولكن الحياة فما بالك بالإنسان إذا ما قيف إن دماءكم وأموالكم عارضكم إذا من نول الأموال نول الأعراض نول أشتاقين ذيك نوك إجلاد العلاقات إجل العباد ذيك في تشيل التعديات ديال العباد ذيك في تشيل الخلافات ديال العباد ذيك في تشيل وين مرة أكو المشاكل يتعيش العباد مرة أكو في كيفات مسالية ما المخزرية مثلا خزر كان سبحان الله
أنا شو التفاصيل كي غادي يقول صلى الله عليه وسلم إن دماءكم الرسول الشريح صلى الله عليه وسلم ماشي كان تاع الدماء تاع في يول إن يكون جزءات شخيار قلت كفر قلت خبشر قلت جمع قلت نقر إذا لا يحل لمسلم أن يروع أخاه المسلم ولكن جزارات الشخويا ما كيصير ما قدر الشخويا ما كيصير يبدا يدير ذاك الشخويا ربي يوم القيامة أدي فكر شاكي الشخويا يوم القيامة يقال صلى الله عليه وسلم لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض قلت شو غيثار الكفار من بعد يوم القيامة أتشتميو كاسم قرات تسمسين غام الكوكاراوي كي قال واش بيحنا النبي صلى الله عليه وسلم أنشتاقيم ذين أرى يقلق هذا السين مرة أول يعني يدعي لمن دفع عن حقوق الانسان ولكن في القران الكريم اذ في 14 القرون يجينا لو كان يدفعوا السفاره السين نغلقوا السين نغلقوا السين نسميها على الناس سين اهل الشغل الكوغاز يقدم مش بيحنا النبي صلى الله عليه وسلم من حمل عليه السلاح فليس منا ما يرفض ديون السياح ضروري باش هذاك يقول لك كويس نقدر ندير كرن السياح باش ينادوا وينادي في السياح لا ينادوا سيكار دورنا انسي من يليون أديش المذبين المسلم من سلم الناس من لسانه ويده إنسيم ذرحنا ذيقع حشا الخارج لدي كالسبورس ودي كذكر وين ندير إن دماءكم إلى كان عقلي خزر كان يتمثل يقال صلى الله عليه وسلم من أشار إلى أخيه بحديدة فإن الملائكة تلعنه حتى يدعه وإن كان أخاه من أبيه وأمه ما قال كان يندلو كان يندمي وهيون دا وهيم هذا وهير ما كنسيم يند الملائكة مرة تصنع عين فافيس مرة تصنع عين تصنع عين حاجة ما يسرح وما يكن لنا نفوسيس إذا داروا كان ثقة بيه ما سبب زيوماس ماذا كنا وهيس الملائكة ما تصنع عين غزر كان يتمثل يقال الرسول الشريف صلى الله عليه وسلم لا يزال المسلم في فسحة من دينه ما لم يصب دم الحرام يند إنسان ما جلس الباب الواسع يقرا يعدي غير سيدي ربي غير مادام الطفل راني يفسنيش بكذا من غير ما تقولوا زي قال فروح حتى الغاشي اشتكي مثل ما كان اروح نلعب كوعار الى قد نلعب كيكا وكان يدير الرسول صلى الله عليه وسلم لخطبه الوداع وتكثر وما وتجرح ضرر وتجرح ضرر وتنقض ضرر اذن اسخر من كان وين ندير بها كتقضوا ضفر واحد بس ولكن اديا مالك المتضيق ضرر اني كيف فرح اني قاعد يدافع الزادي وين تروح حتى تروح فصلتي كتياوي الزكاه كتياوي الحج كتياوي تصلي كتياوي الدنيا ديك مره كتعرض سيدي ربي مره هذيك كتياوي انا درجه السود باش تخلص خلادي نمره وتسق ثلاثه اساس حاجه هذا قال لي شويه يكثر قد جهنم الى الانسان الذي يتوب سيدي ربي توبه نصوحا الذي عاهد ربي حاجه الخير من دونه كان يتمثل سيدي ربي مش في حاله دقيقه بواليس ان دوا من يقتل مؤمنا ذوك سوره النساء ان دوا من يقتل مؤمنا متعمدا ما له ما كاينش بالتعمد ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما ان دوا لا يمن مسيسين ان جهنم خالد مخلد دي الثغره ودي الثغره دي جهنم وهذا يغضب سيدي ربي فلاش وهذا فيه نعرف كل انسان المنعون داش الوين اللي مطرود دي الجنه ويكشف على وجه الجنه إلى ديالنا غاسي كاين العذاب العظيم قصد كان ذي قال عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه إن ذي قال صلى الله عليه وسلم لا زوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم إن ذا تفكك الدنيا مرة قال ذا السوسف غاسي ربي إن دويا هذاك الله زهق الطار واحد ما كاينش الكاز ينسيم إن فقد الغفار واحد دويا يشبه من النبي صلى الله عليه وسلم إذا إن دماءكم باش الناس الجزائرية من بعد والسين قال إن دماءكم وأموالكم الأموال الأول معناه الصغار ما كاينش وتخدع دارا وتخدم دارا خزابي وتسافر دارا غصري ثموسني غصري في التحاشا غصب اكل وتحاشا ولكن سيدي ربي يعطيك يزرك اي نشوف بيضه في الكر يعني كيحاسب الناس فدست بوكاي مسمغنا مثلا ثمورثنا فدست بوكاي مسمغنا ماشي الجاهليه ثقي ماشي الجاهليه فجدت ثقي الجاهليه الحديثه ثقي كجا ان قد قصد سيدنا النبي يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره عن تراض منكم ان تسميوا شر الاموال الولد كوغا ولدي فاطي إذ قال إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم حسب ذلك الذي لا نسطوبات الخطر يفكاش طوبات الخطر وما ذاك اللي يفكاش طوبات الخطر وتزرد باللي تغيبت كشتا مسلم تغيبت اللي حرشي باللي غوشت
ولذا قال هذا الصويد خاطر القلة مسلم زكري ديفكا جابر بن عبد الله رضي الله عنه يزنزل الكلام ديال الملك سعد يزنزل من بعد الناس واش بيحصل صلى الله عليه وسلم شحال يقول الناس يا رسول الله يقول كذا وكذا واش بيحمل الفيس يحمل جابر يزرع باش ساعه يويد الناس يا جابر وكيس يا قال واش تقدر تفضلك تروح لها البورصه الصرد تفنش تلقى غور كيحلك ولكن نشتكي يفكي كثير ولكن كي جوزرا يروح يقول هذا الخميس يا رئيس الناس اهلي غورك كان خطف كان صلى الله عليه وسلم يعني الاموال يخمس نزال وليتي قال لك شدي ولا ما تدري انا ما بدي يستمد تشري من الحادثه ما شوي لكم مره والسبوره الصدره ما كيتشري ربي مشيح اي قدر درك هذه سوره النساء ادي قال يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره عن تراض منكم ما كاينش تكمل الايقاد ولا تقتلوا انفسكم ان الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسير سوره النساء الذي قال سيدي ربي وتسميو تشترى الاموال دي باطل ونقتل منه يعني في المحور الإمام الزبيروني إن دماءكم في الإسلام وهي جزاء باش تقبضوا ولو كان أفضل وحديك وهي جزاء فروا وحديك أكاش شي زيد الرجال ما خاطر إنه سنين كما تجيني وكتي بفكر ربي باش تستخدم أكين كي يعجبك الشيء كاينه يفكر تشي ربي الجوارح ليك يمرضني باللي هذا كان الاول ولكن ماشي تصيصدر هذا حل هذا الشيء يجبد ولكن يزمر ديسي ولا يوقت يزمر فيك كيف تستنفع هذا الرئيس ها اشحال ديال ولاد ما قال في سيسي يعني يقول هذا الصغير غير دينين وفوسك السبب بين وفوسك اكين غيرو ها اكين غيرو ولكن ترى ما يمكنش تخدمي فيه منسبه غير دونك وين كاين اسميز دينا اغا سوالي يوغا كوال اسميز دينا وتستغراوات ولكن تستغراوات اذا تصيصدر الجوارحك عليك باش تسخدموا باش نحل هذا الجنس اذا ولكن جزار مثلا غادي مالك الجهنم بالك يجي ولكن ما يمكنش دوك يسيدي ربي سنه الايه ثانيه وتسميو تشترى المال ديال الفاتور ونقتري منول الذي قال وين يتشاف يمس ديال المال ديال الفاتور ينغي ماليس اشحال الايات ديال القران كان يكشف سيدي ربي ودي السلال كان كالصدفه كان وازار ولكن ما اكن يقرا كما يقرا ديال المعنى كان وين يتشارك مسلي فاطر ينغي مانيش كان هذه قال سيدي ربي الكواليس عزيز يقد لا يحل مال امرئ مسلم الا بطيب نفس منه وإذا قال صلى الله عليه وسلم ولكن حلال لمالك بالمال ما كاينش حاجه اين كان يدي كان الشطوبه الخطر يقال الرسول صلى الله عليه وسلم ملعون من انتقص شيئا من تخوم الارض يند مطرود لي جنث يند ولا لا يمغل الثيليست الا نجلس الجارس يند هذا شوخر باش ادي حليم 10 سنتيمتر ويقال الحديث نظر لعن الله من غير منار الارض اذن على ربي يند ولا اري غير الثيليست باش ادي حليم اي الجارس ادي حليم كيوي دي فاضي خاطر ما تحل الثيليست اللي هما ماشي شو بتقول لنا في مورثنا اذا ضروري شو نشتاق والمشاكل مقارنه نسيين دبي ولكن عقله ودي حلال ثالث ديال الجارس ديال حرشه حاشر حل تدغرورك عقل البركه الملكيك برك وهذا روح على الوص ومادام الخمسه في ثالث سنين وكان حل دي فاضي الوركي ثلا غاس ما قال لي يموت في السنه يخدم عقلك كي وتعقيد بالله اسمي الدرنيض ثالث سنين وكان البطل هذا خير الملكي السنين تفضع هنا في الملكي ولا قرر كيفه اتفضل كش لا تفضل وراوي ولكن حاجه ضعيفه خطر الذي يحرم كاين يقال الرسول صلى الله عليه وسلم من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه اوجب الله له النار وحرم عليه الجنه قيل يا رسول الله وان شيء يسير قال وان قضيب من اراك وين قال اليمين الحادث باش يحل كلامه يتسير هذه باطل ان سيدي ربي اثي حرم دي جنه الى الجهنم غير يجن لان سي رسول الله خاص باش هذا الحاجه ونسعى مازال باش في سينا الى سواء قضيبا من اراك ما قلنا السواك ولكن يسيد السويك السنه ما قلنا تقول في الاسلام الحادث اتعرف بلي الجن يحرم يصاب في ليك خاطر المهم تقول ذري من حاجه كاين غير مثلا يقول يون ومسبطرين يقول يون ومسبطرين يقول يون ومسبطرين يعني يتشغل الجارس ماشي ديال حاجه مشطوح ولكن يمكن يخدم يقول ديون الشاهد يقول سيد انتيموان باش هكا يفكي سيدي من شونز ديال من سيد الشهاده يقول تزاد القضيه الناس لازم الشهاده في الناس بلا ما في الحقيقه الناس نعم الناس صريح زرت وني ويا الناس في الحقيقه الناس ما تقدر نسخه الناس لا قالوا اساس المصحف الكريم اساس تزاد الناس فوزيك في الناس قال
أكن يسافر وزيد في الناس مازال 5 سنتيمتر ديالو أما مولنا اللي صغار فتي يموت كان أقبل هذه الدار وتجميع دار الناس قال لي من الحدث الحل الذي حرام دولة ديك تروح لا خاف ديك تروح هكا كاين عقل ما ديك اللي تحضر ذا الشبرة كما أثلث الكهري اللي تعدينا كاين عباد إنسي من أتستعب في ذاك اليوم القيامة اللي سبعين كوبعين هكا كاين من أخذ من طريق المسلمين شبرا طوعه يوم القيامة من 70 أراضين هكا كاين قال صلى الله عليه وسلم هكا مثلا إذن أعقيب اليوم الحرام إلى هذا شيء خارج هذا الرسول صلى الله عليه وسلم الذي قال من غشنا فليس منا إن دوينا غيكون من دون سكر الورا يعني تضغط فوق كوميرسيون التاجر يقرف الرسول صلى الله عليه وسلم كنت يزرع يسعر في راسه يخسر بيد يقرف يسدها يكسد الحاجه عندي الدم داخل يفادي يتعفن يفادي يخسر الناس لا شو توقي صاحب الطعام الناس رسول الله اصابته وسال الناس داوي يستخدم لك الناس غلطت هيك لا يغاشي شويه وزرين راه الناس لقات في قلب واش اتهيك الدم الناس من غشنا فليس منا وين غيكرر ولتي كلام والله كان مثلا قرض خولة الأنصارية رضي الله عنها لدى الرسول صلى الله عليه وسلم إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة ما تفضلش تفضل المسؤولية يعني يقولون كان ذمراي كنا ركب ذمراي في المال غرورك من بعد وين يعتبر المال للجميع وذي المال لسيد ربي ولكن ماذا قلت يلعب السواد اللي قصد سواد الذي قال صلى الله عليه وسلم جهنم التي يقول الفريش كاين وليش شو يعني يطيح نسيا مريم مغتوال النساء وين يسال مريم ماشي اللي حدا ستيريت هذه الشيء الحق الغير نظام ينغني مانيس ينغني الرويس وينغني التاريخيس والجهنم البعيد عن جربي يجيبوا من اللي يقولي كاين وذا لو نسيت ربي حرام يقول لك اجي فوق الدعوه ذي مجوره اي خطر ماشي اللي يدار كاين عبيد الله بن زياد عندما اسمه إجهيش والصحابي قال اسمه عطر بن يسار رضي الله عنه يكشم غرورس عبيد الله بن زياد باش تدرجو من بعد أكلي بضغ غرورس إنيس يا عبيد انسمع عبيد الله بن زياد ذي الوالي يجوث التمور في كيار الخليفة الوالي يجوث التمور أكلي يكشم غرورس يفور الساوليس يقويس ديون الحديث إنيس يا عبيد الله إنيس ومحاشية ديون الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم وتصفى ذا الحشد ذاك اللي غادي إنيس دشو تيا معقل بن يسار رضي الله عنه إن يسير الرسول صلى الله عليه وسلم إن اسمع من عبد استرعاه الله ورعيته ثم يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة إنيك وليش العبد الأريا سيدي ربي ذمريغا في القوم من بعد أسمي مريم مثل أدي مثل أنسى يغش القوم نينس يتشيس نحرس يكسر ضعيف يخدم ذا سلوث يكسروث وليش ذا شغل لو قام بالصلاح يخدم كل شيء يفسد بعد أن جربي يجيبوا حرم مثل بين ديجن سبحان الله إن دماءكم وأموالكم أخذ كان مثل إن دماءكم وأموالكم إنسان المسلم الذي فين يزدك سيدي ربي وذي استقناعيش وذي يذي سيدي ربي البركة أما كان يقرأ الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقني وقنعني بما رزقتني وبارك لي فيه ربي رزقي تقنعطي شويه يدرسوا في بالك ضيقس من ربي القناعه شويه يدير كاسيد ربي غاس فرح على خاطر تحلل اذا كان معالي تحلل غسيل ربي وما يجي عليك سيدي ربي البركه شويه وكتصطف على الدنيا تسوى ولكن ماذا قلت في الدول اللي كروينا مدن في الدول اللي كان الحرام البعيد غنجر بيجي منين وكيف ماذا قلت ساعه اللي حاط الى تعطي بالله حاجه تفكر تفضلي حاجه بينات وغير في السنه هكذا ان دماءكم واموالكم يقوا اعراضكم واعراض العرض ما كاينش يم العرض الحرمان وما كاينش الحرمين الحرمين إن الرسول صلى الله عليه وسلم في دار الكعبة إن اسمها أعظم حرمتك إن اسم صعيب الحرم تنقر حد إن اسم ولكن الحرمين يشكل في الحرمين كان خزر كيف مثلا ماشي كنت انا ضد ولا ضد خزر ما يمكن ندير انا مسلاي على حقوق الانسان يجي يقول الاسلام ولكن جوج ما تهضر لهم ما كاينش فيه نهضوا ماشي ضد ولا ضد شويه ما كاينش شويه ولكن نهضوا تهضر في الناس الفير اين يبغى يقال سيدي ربي سبحانه وتعالى ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه اما كنت تشرب اكشم الجيفه ما تقدر تهضر ما كاينش
يديروا هي بيس أين يفعل أكا لا يدخل الجنة المام وين يتسوي دبوا غلوان الرحمة ربوتي شوية أكد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن والذين خزاك سيد ربي قال والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا ما نشتكي إلا بارتو إلا أما الجهة الكركز لما الجهة ديال أدقى في العبد أن يأخذ باله إلا أدقى سيد ربي حلال بالبهتان والبهتان الذنب العظيم ذنب قرحان ده شو أمكاني شيء يعني ذي البيان أتباع ربي فلان جميعا يقول صلى الله عليه وسلم من قال في أخيه المسلم ما ليس فيه أدخله الله رضغة الخبر ما وجد العرض أسكشف ديال العرض ما كاينش أتصدي يخدم الديني أتصدي الهدي يماني أتصدي يتعايش في الحياة أتصدي ربنا وسافر الدين ولكن وقت كان ضرامي إلى قاعدة شنظر إلى قاعدة فلسين ندير إلى قصير كذا وكذا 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 كذا وكذا أتصنع أدنى ندي فوين نصب الشفر والغشيم باش أتطيح حديث ولكن كيقبل يا ربي خاطر ممكن سيد ربي ممكن شي مثلا يونس بهذا كيش مثل وينك نستبد ضد يزيف لك يقال صلى الله عليه وسلم من قال في اخيه المسلم ما ليس فيه ادخله الله رضغه الخبر وينادي نفهم ماشي نشي اين يقعد فلاس ياخذ باله الا تيقال سيد ربي رضغه الخبر لا نسى رسول الله شو رضغه الخبر إن استعصرت الجهنم دي معاصرة الجهنم ولكن ماشي المعاصرة اللي يصاب لكن الحب المعاصرة يصابني عيبان ما تقررتكم ما كاين سيمين ويقول يخدم انا اعقل باللي اكفتش المعاصرة الجهنم هو كيصد سيدي ربي يصدق يقصد كده قال صلى الله عليه وسلم لا تظهر الشماتة لأخيك فيعافيه الله ويبتليه أسوأ سيقف ذي ونسي عيب يسعى سيدي ربنا هذا شي عيب لا ذاك ديال الشيء يكشف يوم الخليفه يسقط راكي يحميه يعني الخليفه غير يكشف الراس يسقط من بعد لكن يبغى يقصر يسلمك يحميه ديك شمسوها الراس من بعد يكمل البيرونس يبغى غادي يسقط راه من ساعه إناس يا امير المؤمنين اتعيب الصنعه ام تعيب الخالق إناس تلقف ذي الصنعه يقولوا الناس ومن تصنع إناس يقول الخليفه إناس هذه الوقت اللي يدير وين من غد يغير نسد يغير كاين ما يلوق بك ديون وكذا يقفض خاطر العباد يقيم في الناس ولا يتشكي يتصور ولكن ما تلوق ديون از ديك الشيء ربي العيب نكتي ديال نسى عافيه هكا كاين عقب اللي خزر كانوا شبيه النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال يا معشر من امن بلسانه ولم يدخل الايمان قلبه او اذا كيدوا من سيرسوا نسل ويكشف على الايمان غرويه وسل لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم ومن تتبع عورة اخيه المسلم تتبع الله عورته ومن تتبع الله عورته فضحه في قعر بيته إن واتبع ثلاث وهدر ثلاث في فدخلوا الانسي من التفير واتبع ثلاث العيوب نسل باش اتخمر الجاسوسيه اتخمر الاسبيوناج اتزر العيب سبب ضد البلاتفورم اصلا عاود زريماله عاود هو يماله قصد هدر فلاسي خير شد فرص امازون عاود زريماله وهو يماله باش هذا تشوفه الذي قال صلى الله عليه وسلم وين يتبع لا يفنق ماشي شي ماذا يتبع سيدي ربي لا يوفي شواطي في واحد كانوا البخاري أجل وماذا لا يتبع يوم لا يوفي مثلا شي نسيمن سيدي ربي ناسي فرني سيس ماده الخاتمين باش سكرات الموت الشهاده لا اله الا الله محمد رسول الله افي حرم ربي الشهاده لا اله الا الله محمد رسول الله ما فاكر بالسنيس اديو غير سيدي ربي كاين مثلا وتسخر مالا يسني وين العين ما المقي النصائح قاعد يفكوا شي احنا النبي صلى الله عليه وسلم ان دماءكم واموالكم واعراضكم عليكم حرام اللي حرام قالوا الذي تاع الديون اما في الجهه الابليس اما الجهه الماليس اما الجهه العرضيس ياخذ الديون اما سينسيس واما سوفوسيس اختصر في الرسول صلى الله عليه وسلم الذي قال ان المسلم من سلم الناس من لسانه ويده ان دينسيم ان وينكنيم اهسيمن يعبد ربي اما الجنسيس اما الكفوسيس مسجد من الكفوسيس من الجنسي حسبي ما دينسيم ما داك المسيب لا الكفوسي وسيب لا الجنسي ذا شو تنسيب خطريه مثلا نتكلخها في منا لا يقدر يسمع حسب استقرار في منا استقرار ادوله اهلها ما كاينش حسس توغاش اللغنا واستقرار يجعل ذاك الصح خاطر سمعتي سيكلاش والرويس سيد سنالين سيكنا ولكن اعقل باللي سيدي ربي ما قال لي في كاين طوع ماشي عارف بعض الناس اسمينا يضرب لي ثلاث غلط في الوعر كدير جوج لك السنين غاصه سنين السمحيه غادي وكيدي يتسالى كاين مثلا نتكلخها في منا انا عقيك انسل عافيه يهضر في الدين انجع ذاك الصح يتقصر ولكن انا عقل باللي كل خير وين تعدد خاطرك مكتوب في الله عقيك كيف مثلا في كذا الفرصه بلاد نوعي الرشيد ربي الخالق سبحانه وتعالى الرسول ايش بيحصل صلى الله عليه وسلم يقول خيار امتي يعني وين خيار الامه من سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم الذين اذا رؤوا ذكروا ان الهوذا لماذا هو يطلب المكثير سيدي ربي الهوذا الذي
خيار الامه غير جاي ربي ديك سنين باش يقال وشرار الامه غير شرار الامه المشاؤون بالنميمه المفرقون بين الاحبه والباغون بالبراء العنت ان ذوي ذنين يتسوي الغروه مرزر نسينا عادي نروح لهذا الفاقن من يحمين نروح لهذا الفاقن ان وقال اي يخدم على العبد مو مسكين اي نهي الدين سداس تقدم الحل ولكن نروح لهذا امكانات مثل وانشتي اليقين اللي بابيس الشيء كذا شرار الامه بعد ما يدخل جوب يجيبوني انشتي كيسبقينا غادي مثل باللي العيوذات غادي في كاس ربي سنه العيوذات غادي تسكدي سريقه ديال سواس العيد خاطر شويه ولكن ماشي كان العيد كان يدير شويه فلانه ولكن الى كنا يغير الدين كل ما يغير الدين اين يخصنا في الدين كمل اين يخصنا في الدين كمل حاشا ما نغير سيدي ربي ديز قال لي سبحانه خاطر ما ديك دي بركان لا نغير باش تغيرنا نغير الرؤوس فوضي تسرر غسنا ندب قال ربي ارجعون لعلي اعمل صالحا فيما ترك كلا انها كلمه هو قائلها من ورائهم برزخ الى يوم يبعثون كي تسرر سيدي ربي اسنا سيدي ربي كي تسرر كاينه الى الانسان اللي فاس الرسول صلى الله عليه وسلم كيدينا اذا رجع العبد العاصي الى ربه ينادي مناد في السماوات والارض ان هنئوا فلان فقد اصطلح مع الله من يغير عمل سيدي ربنا دي تبغى سيدي ربنا اذا عقلون الجنوان ديال القواعد هني في مثلا العلاقه سيدي ربنا مثلا فريد الشورى مثلا جرست العلاقه في يدس ما نشوف غير سيدي ربي انا قيب ليه ماشي كان نستغفر الله بعد القيمه نرجع نشوف اتشبك ويعيب مره او بعد نروح لوحدك استغفر الله سيدي ربي ما تروح تسمع عرضيين وبدا تضيم وبدا بعد نروح الجرات الزرد 1000 ركعه السنه ربي عفويه لا تصحب القرص السنه عفويه لا تزرد حقيقه ولكن تصحب القرص السنه عفويه ما يلكش بدا بقى ضرب ما ننثو يا سيدي العيد مثلا سيدي ربي الرسول صلى الله عليه وسلم قال تستغفر الصغر سيدي ربي اكثر من 70 بهذا النواس ما ادري انثو انا اخرى فين نخدم انا ندم قرحان فين نخدم وانا عاهد سيدي ربي ونتعاود انا وغير غورس وكيف ثلاثه الحقوق اللي غادي يعاود غادي سيدي ربي ولكن الحق وصل معاه غادي يعاود الى قصنا لي حقيقه يعني شنو من شدت لي سسنا من شد كذري من هذا السنه ما داك نتعدى في السنس لا يصلي بالسماح ما كاينش نخدم بين ندير صلي بالسماح الا كان زيد كيما انا غادي العباد باش غيقبل سيدي ربي ثلاثه شروط اللي انا قال غيس الى قوي معاه غادي العباد غادي تقبل سيدي ربي أنثوب إذا أنظر السماح دوات قالوا لي قالنا دوات مثلنا باش على قبل سيدي ربي أين لنا الكرايس كان يتمثل نكونين أنت مقاي الحالة ما جيتش احترام ويلو زمان ديني الحالة جيت شي من عايز ساكين أنت مقاي تخلف في كات سيدي ربي كل خير ولكن دير كورة عشان أنت مقاي الندب اللي الدراسة خدم الأمريكان نفاد في مورا جيت شي من شي كورة اش غير دائما متخلفين لله غاس ساعات طول مويا ولكن متخلفين لله دين كورة لله أنت رسين سيسرة أنت سين سيسرة النهرين سيسرة كلش ماشي نغينا ماشي صغر نغينا إذا ذا شو يغنقول أقير ذا عن تبعت فيه وليتي يقرأ نكون يدين سيمن أشي دي كوية أنفي على بريد النبي صلى الله عليه وسلم إذا قد نغال سيد ربي إذا قد نغال سيد ربي سبحانه وتعالى كانوا بوين لا يضرون يذن مرة كل أمد الكوارث الطبيعيه يعني كاتاستروف ناتورال اما تسمع ما يغير تجدي حقيقه ما تغير كانت سد المخامن من سمره اسنويه ما تغير كاع هي كيف ماشي داين يقبي يعطيك نغيبك الدنيا كامل اسدروا ذلك كلينيك شورت لي زوبيتو شورت لي ديسبونسير شورت لي كابينيتري في شورت مره او تصاور لي لابوراتوار كان فيه اشي دي كيبيدي البلان جرلان وين مره اين مره غيرت ثعاب أنشتكي مرة سيفاس السنة غير تدلوين سيدي ربي قال وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير أين يكون يوم سيفاس السنون خاطر سيدي ربي يظلم ما قد ولا يظلم ربك أحدا كبيرا إلى قيد مثل أن خزري منه إلى قال نغير إيماننا باش أدد نغير ما نغير سيدي ربي غنغير كل يوم نغير إيماني سيدي ربي سيدي غير في الغروين لها سيدي قال إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بين أنفسهم ما قلنا نغير إيماننا نوخر في البلاد نخدم سيدي ربي سيدي غير في لنا أهدر وزر الريوني ما نسمع يتسافر
اضطروا يزرني ما يتخش ذي ميزان، اضطروا يزرني ما نسمى ذيك هذه السلعه اكثر من اللازم، اضطروا يزرني ما نسمى مليون نغوت يعميره نزرك وما نغمر او نويا منه، ولكن ديما غير نعمي انا عقيب سيدي ربي زريا انا البويا في غشوف شويه لا، ولكن سيدي ربي يزريا غير ونستقيم انا انظر غسل القلة المؤمنين الصالحين اللي يعرفون سيدي ربي شيعه، ولكن هذه تسالى هذه الطرف يند بلا ما تتفكر الدنيا المؤمنين مستقيم يند، ولكن واذا رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تقويا أنطهر ويونا باش سيدي ربي هذا الدرهم ماشي ويونا ضيف كان بعد ضيف سيدي ربي الرحمة، سيدي ربي الجزاء من جنس العمل، إذا قلنا تسعى من الرحمة ويونا ولا كون رحمة الراحمون يقدر الرحمن يقدر يسعى ويونا سبيش بحالا يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، ولكن ماذا يقولون رحمنا ونقدر رحمنا يقدم من لا يرحم لا يرحم، من لا يرحم لا يرحمون الرحمن إن أريد شو رحمنا كان يتمثل. إذا أنا عقبنا إلى أن أخذ الفرع إذا نسيد ربي أنخذ من أين لا يغدفض في الله سيد ربي أنجرز العلاقة إذ مثلا العباد أما ذي جميع الميادين المرة إلى أن نعيش دي حياي وتسيهم مرة أكو يتسلوت بالخير وتسلوت وتقدم وتسلوت مرة وين أغزيك سيد ربي وين العاية مرة يقن عيش دي حياي يقيروا السوير يروا الخداوير يروا السكيد غفير من مستحيل وأث مستحيل اللي قاعد يتعايش دي حرام دي في منيس غاس ما قلناها بلا كان يخدم كذا غير الخطرس من المستحيل اللي في منيس وغير الخساره غير كدو اذا دي حيايك تسدو من يحييك السواد غير وين العيو ودي يحييك تسوي غير الرحمه ربي كان يتمثل ارجع يا ربي من المؤمنين حق الايمان، ارجع يا ربي من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا الله استغفرك واتوب اليك واصلي واسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.